السلام عليكم وتحية طيبة للجميع. دائما في إطار تسليط الضوء على أزمة انتحال الشخصية التي يعاني منها المراهقة بشكل أصبح خطير جدا. نقراو فنانة مروكية ألبست أم كلثوم سبرديلة وحولت بيونسي إلى فاتنة أمازيغية، طبعا أمازيغية مروكية. احنا هنا طبعا الجزء الثاني من هذا العنوان هو اللي يهمنا، الفاتنة الأمازيغية المروكية الممثلة بهذه الصورة بالذات. Et bien sûr, la photo de Beyoncé déguisée en tenue berbère marocaine se partage partout. En arabe, en français, portrait de berbère réalisé à Marrakech lors d'une résidence d'artistes à BCK Gallery. Et la célèbre Beyoncé déguisée en berbère marocaine partagée en anglais aussi. Beyoncé has some Berber spirit. Beyoncé avec un esprit berbère. Mais qui est cette berbère marocaine que Beyoncé s'est déguisée en elle؟ هي هذه بيونسي لبسولها الشخصية الموجودة في هذه الصورة طبق الأصل، inspirée d'une femme de la tribu de ولاد نايل en Algérie. وقالوا لك يا سيدي فنانة مروكية حاضرة في معرض BCK Gallery بهذه الصورة اللي حولت فيها بيونسي إلى أمازيغية مروكية. على بالكم هذا المعرض BCK Gallery موجود في مراكش، تماك وين يعرضوا الصور واللوحات التي تمثل تراث الجزائر للسياح وكل الأجانب اللي يزوروا المروك خلال مهرجانات والتظاهرات الثقافية اللي يديروها. هاوليك كيفاش قطاع الطرق راهم يصنعوا في تراثهم، هاوليك كيفاش قطاع الطرق راهم يصنعوا في تراثهم. التاج النايلي أدوبل شارنيير وكل الحلي المتصلة بهذا اللباس، الملحفة النايلية، الجبة النايلية، حتى هذيك الريشة فوق الراس اشتاقوا تمثل تراثهم المنعدم. قصة وجه المرأة في اللوحة وبقطة الوجه نتاع بيونسي. Et comme Beyoncé c'est une artiste de pop, de hip-hop, etc. زادت للاهم من عندها في موقف ارتجالي صورة ترمز إلى نوع اللباس اللي يلبسوه الهيب هوب. الصورة نتاع السبع على الصدر، حتى هذاك ماشي أي سبع، راه السبع مروكي، الأسد الأطلسي المروكي على لباس الفنانة العالمية بيونسي. والغرض من كل هذا معروف، هبط راسك باش نقيس لي موراك، الاستيلاء على الحلي والمجوهرات التي ترمز إليها كل هذه الصور التي أصبحت اليوم متداولة وبشكل رسمي ضمن خزانة التراث المروكي الأمازيغي من فوق. كانوا يسرقوا الصور وينسبوها إلى تراثهم بالتزوير، قالك لا ما كفاهمش، لازم يزيدوا يروجوا لهذه المسروقات بتطبيقها على شخصيات فنية مشهورة باش يوصلوها للعالمية. بانتور ماروكان فوالا، توجور مع حي الأبيار بالعاصمة الجزائرية المروكي. لو كان اللباس هو القفطان نقولوا عينهم على القفطان، لكن السروال اللي من كثرة كيف اشتاقوا يكون من تراثهم ما خلاو ما عايروا فيه وما خلاو لم نسبوه، حتى أصبحوا محامون على التراث الألباني أكثر من الألبانيين أنفسهم. إفلاس أخلاقي منقطع النظير لم يرى له مثيل إلا عند التتار قديما. اللوحة الأصلية لهذه المهزلة اللي راهم المراهقة يمارسوا فيها هي للفنان الأمريكي فريدريك آرثور بريجمان. كما قلنا من قبل، هذا الفنان رسم مجموعة من اللوحات للحياة في حي الأبيار وحي القصبة أيضا بشكل متسلسل، نفس الشخصيات يتابع يومياتها في مشاهد ولقطات مختلفة. الطفلة الموجودة في هذه اللوحة هضر عليها في كتابه سماها الزهرة، وموجودة في لوحات أخرى. الطفلة موجودة في هذه اللوحة اللي جسد فيها أبواب حي القصبة التي أصبحت هي أيضا مروكية طنجية. في هذا المشهد نشوف الطفلة في الساحة نتاع الدار ديغيغ لا مامون. ودائما من قلب كتاب وينترز إن ألجيريا الطفلة مع الأم في زيارة لسيدي عبد الرحمن. نفس المشهد بعد خضوعه لتقنيات التلوين الحديثة، مسحوا القردون نتاع الطفلة اللي كان يبان في اللوحة الموجودة ضمن كتاب الفنان. الفنان رسم هذه الطفلة أيضا في ساحة سيدي عبد الرحمن، وفي أحد شوارع القصبة، وفي قاعدة نسائية داخل البيت. أي واحد في أي مكان آخر كي يعاود يرسم لوحة لفنان مشهور يتذكره ويحتفظ بالعنوان الأصلي أو المعلومات المتصلة باللوحة. بصح هما هنا الغرض ماشي الفن والرسم،
الغرض الحقيقي هو إعادة تشكيل حياة الجزائريين في الماضي والحاضر في قالب بهوية مروكية. بكل بساطة واضح أنهم يعشقوا في حياة الجزائريين. سينو كيفاش أصبحت نام سعودة اللي هي شخصية واقعية وببطاقة وطنية جزائرية أصبحت مروكية مع سبق الإصرار والترصد بالقوة، أصبحت une berbère marocaine de l'Atlas. وكامل الفنانين تاعهم يرسموا فيها ويعاودوا يعرضوا فيها ويفرجوا فيها الغاشي على أنها une berbère marocaine. ماشي هذه أزمة هوية خطيرة جدا؟ حبوا يصنعوا منهم شعب بتاريخ وتراث وحضارة 12 قرن، خلقوا لهم أزمة هوية خطيرة جدا. نقراو مع بعض هذا العنوان باش تعرفوا فقط الموقع نتاعو بالضبط. أوريغامي كازابلانكا. على هذا الموقع أوريغامي تابلو ديكوراتيف ماروكان. العنوان Conversation au seuil. Ce tableau captivant illustre un moment de calme sous l'ombre d'un porche marocain typique. Deux figures en tenue traditionnelle sont absorbées dans une conversation. L'arrière-plan montre une porte majestueuse en bois, ornée de ferronnerie et entourée de végétation luxuriante, symbolisant l'hospitalité marocaine. Ce tableau est un hommage à la vie quotidienne au Maroc, riche en culture et en beauté. Chaque tableau de notre collection marocaine est une fenêtre ouverte sur un monde de couleurs, d'histoire et d'élégance. لوحة فنية خلابة تصور لحظة من الهدوء في ظل ديكور مروكي نموذجي. شخصيتان ترتديان ملابس تقليدية تظهر الخلفية بابا فخما ومزينا يرمز إلى الضيافة المروكية. وأكثر من هذا، هذه اللوحة هي تكريم للحياة اليومية في المروك الغنية بالثقافة والجمال، ونافذة تطل على عالم الأناقة والألوان والتاريخ. ما هو مضحك؟ كل هذا الوصف والتنميق والتزويق كان لصورة جزائرية في الأصل، صورة لأحد أبواب قصور العاصمة الجزائرية ليعكس البناء الزيري المحض. من كثرة الشهرة اللي نالها هذا المكان، السلطات الكولونيالية دارت له نموذج قائم بالجناح الخاص بالجزائر في أحد المعارض اللي كانت تقام بباريس. هذا المكان بالذات كان قد ألهم الكثير من المصورين والفنانين، صوروه ورسموه في لقطات مختلفة ومن زوايا مختلفة مع اختلاف الشخصيات من مشهد إلى آخر. هادو يا سيدي قدروا يتمركشوا. على بالكم هذه المرأة السمراء هي نفسها اللي سرقها جورج مونباغ وحطها في كتابه على المروك. بصح هذه صورة أخذها المصور جون جيزير لنفس المكان مع امرأة عاصمية بالسروال اللي قرهم. أو هنا الراجل راح والمرأة مازال ما فتحوا لها الباب، تستنى مع ضيفتين جديدتين في اللوحة ودايما بالسروال المعيور. هادو كيفاش نديروا لهم؟ هادو ما ينفعش يتمركشوا. ياك قالوا السروال أضحوكا يلبسوا سندباد، سيكو ما على بالهمش أن تاريخ سندباد وإن كان أسطورة فهو رمز لحضارة أقدم من المروك. تخيلوا هادو اللي يقولوا أن الأندلس امتداد للمروك. الانطلاقة كانت من المروك نحو الأندلس، والمروك هو اللي شكل الحضارة في الأندلس. من بعد يجيو يروجوا لهذه الأساطير بالقصور العاصمية رغم أنه عندهم العمارة الأندلسية الحديثة، لكن يعشقوا في كل ما هو جزائري ويعشقوا يعيشوا حياة الجزائريين. نختم بهذه اللوحة، هذه المرة بعيدا عن الجزائر. طابلو ديكوراتيف دي زارش ماجستيوز دو ماراكش. لوحة كل ما فيها يوحي أن هذا المبنى لكنيسة. Ce tableau décoratif met en lumière la beauté et la symétrie parfaite des arches marocaines ornées de mosaïques détaillées et de couleurs éclatantes. Le jeu de perspective invite à un voyage visuel à travers l'architecture traditionnelle de Marrakech, riche en histoire et en élégance. Le 7 juin 2024 كانت اللوحة فعلا لمبنى عبارة عن كنيسة، لكن في 8 جانفي 2025 أصبحت لوحة للمعمار المروكي المراكشي الغني بتفاصيل الحضارة والتراث والجمال. أزمة هؤلاء أعمق من أن تكون أزمة هوية فقط،
نتلاقاو في موعد آخر إن شاء الله. عشيتكم ملمومة والسلام عليكم.